بدون ما تاخذ رأيي؟ ميراي أنا حبيتك كثير. بس ما يكونوا أهلي هول. ما تخافي حبيبتي أنا حدك. دورة جوني جبيل، السبت بعد الأخبار على LBCI.